بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. الله نعم الأداء يا شيخ، ما شاء الله يا بهايم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله، نغمة حزينة جدا ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات
خلق الإنسان علمه البيان. بارك الله في صوتك. أحسنت أحسنت يا مولانا، ما شاء الله. ما شاء الله. أبو هيمن ما شاء الله. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله. نعم الوقف، ما شاء الله، نعم الأداء. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بارك الله في صوتك. ما شاء الله يا شيخ القرآن. شيخ أبو أيمن، شيخ أبو أيمن، راي مصر. ما شاء الله. बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ आराम से. माशाअल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم. माशाअल्लाह. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. أحسنت يا شيخ، ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله. بارك الله في صوتك.
والسماء رفعها ووضع الميزان. الله ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء والميزان. نعرة تكبير، نعرة تكبير. حفظك الله من العين يا شيخ. صوت مؤثر، الله يزيدك. ما شاء الله ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها ما شاء الله. اللهم زد فزد يا شيخ. والسماء رفعها ووضع الميزان. الله ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. اللهم زد فزد يا شيخ. وأقيموا
ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. بارك الله في صوتك، ما شاء الله. بارك الله فيهم. ما شاء الله يا شيخ، صوت عال ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام الله بارك الله. ما شاء الله. والحب ذو العصف والريحان. الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. الله ما شاء الله. وخلق الجان من مارج من نار. الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين. الله ما شاء الله. بارك الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء نغمة الله. ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله باقي في ما شاء صوتك. الله. اللهم زد فزد يا شيخ. ما شاء الله النغمة باقية ما شاء الله. أحسنت أحسنت. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان.
أبو هيمن ما شاء الله بارك الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق